يقول له ركبتهم بس كسر قلبه جريح، أو لملم الدمعات خاف أن تنفضيح. شفت بعيون العليلة، شفت بعيون العليلة ويا لحظات الصبيح تصيح يا ابويا وحبيبي راح اموت وانذبيح يا ابوي. انكسر قلبي عليها من شفت محيرة، صاحت تدخيلك يا عمي هاي السبع القنطرة. قل لابوي حسين امشي ابقى وحد مرمرة، والله نيران بدليل جنى نار مكورة يا ابوي يا ابوي. كانت عزيزة عند ابوها وكان مدللها لكونها مريضة، ركضت وراء الضعن وانا يا اهل عند من اودعتموني، لكن بحرقة وحسرة وألم تقول خذوني يا ابو يا حسين وياكم خذوني، اخذوني يا ابو يا حسين وياكم خذوني، مريضة والوحدة تخلوني يا ابويا تخلوني، وفقدكم يا للعلة شمالة. تقول اخذوني ياخذوني وياكم اشرج الخيل يا ابويا، اشرج الخيل واحط فراشكم لو شلشل الليل. خذني ويا خادم ابو علي بس لا تخليني يا ابويا. يقول بينما ذهب الامام الحسين يتفقد الضعن، جاءت رقية قالت لا أخي فاطمة هوني من روعك، انت مريضة وهذا يضر بصحتك. تقول أعزازا أعزازا كلهم علينا أعزازا، ما لا يقلنا ما لا يقلنا الذوب الحزين ما لا يقلنا. بويا ما شبع منا يا بعد القلب ما شبع منا. تقول يا يزلمنا يا يزلمنا راح الابوه يزلمنا. رجع الامام الحسين قالت لابويا الي يمك طلبتين ابو علي. شنو طلبك يا فاطمه؟ قالت له الطلب الاول هذا اخر وداعي وياك يا ابا عبد الله، اريد اشمك بصدرك بنحرك اخير مره يا ابويا لان بعد ما اشوفك ابو علي. والطلب الثاني شنو؟ قالت له الطلب الثاني تعطيني عبد الله الرضيع ضمه على صدري، اودع اخوي اخر وداع. انطاها الرضيع ضمته الى صدرها، الرضيع اخرج يديه من القماط واعتنق فاطمه. جاء الحسين يريد يفرغ يدين الرضيع فما استطاع. تقول له ابويا مو عليله مو عليله تاخذني وياك ابويا مو عليله. جرح قلبه وبعد شي طيب لي يا ابويا. تقول ابويا مو ثقيله مو ثقيله ترى انا بضعنكم مو ثقيله. هاي الكلمه راح توجع قلب الفاقده ابوها اليتيمه. البنيه يبين عليها الذل والاثم والحياء مو مثل الولد. ها الولد صلابه عنده لكن البنيه يبين عليها اليتيم لما تفقد ام له ابو. شو تقول لنا العليله بعد؟ تقول له ذليل ذليل البنيه خلاف والده
بويا الابن يخلاف والده ذليل حمل وقع يا ولي يشيله يا ابويا حباها وبكوا من دمحيله وراحوا يضعن دمعه يسيله. الامام الحسين يتفقد الضعن، العليله قالت راح الم هدومي واجي اوقف قبال ابوي بلكي ينكسر خاطره وياخذني ويا ابا عبد الله. اريدك تصور الحاله ها، مو بس تسمع مني، فدوا روح لك. العليله تجرح القلب ها. ارجعي الى الدار تقول ابويا حسين للدار مارت. ليش بويا؟ للدار مارد وبحضن عمتي زينب قعد. انا بخدمتك ابو علي ارد للدار واللي تشوفه بس الخاطر عبد الله عوفه. بويا الخاطر خلى عبد الله يسليني واسليه، يظل سلوت ابويا بالدار يا ابو علي بس الخاطر عبد الله عوفه. قال لها بني اذا وصلنا العراق وانلنا المراد سابعث اليك عمك العباس او اخاك علي وتاتي معه بالعز والجلال. قالت لا انا بخدمتك ابويا بس هلا بي اذكر بنتك مريضه لوحدها بالدار ابو علي. وراح بقباوه عباب الدار تقول له عين القعيد على درب الضعون. هذا المفارق وعنده امل يرجعون له، ما يقطع الياس، يظل يقعد بالباب كل ساعة حتى لو الهواء يحرك الباب لبال احبابه يجوا. تقول لنا لقعد على درب الضعون وناشد اللي يرحون ويجون. بويا حسين بي لا تقطعون يا ابويا، بويا دربكم بعيد وخاف تبطون وسمعنا الحمولة من يشيلون يقومون بالحرمة يوصون يا ابويا. بويا يا حسين ما انت نور العيون. بويا ودعها مسح على راسها قالت لابويا هاي العلامة ما تصنع الا مع اليتامى، راح تروح بعد ما اشوفك ابا عبد الله. يقول ودعها مشى خطوات ما يشوف الا فاطمه لزمت ثوبه يباوع يشوف فاطمه العليله. اتت زحف خلف ابوها لزمته من ثوبه. قال لها بني فاطمه والله قطعتي قلبي ارجعي الى الدار. تقول له ابو انت شايف اذا عندك مريض، نسال الله ان يشافي جميع المرضى، عندك مريض ما تعوفه ما تفارقه لحظه، ليش؟ خاف عنده احتياج شيء كذا تقعد يم راسه. العليله لقت عليه الحجه تقول له الحسين تقول له ابويا المريض يريد لواحد يباري. انا مريض ابويا ابويا المريض يريد لواحد يباري ويقعد دوم يم راسه ويحاجي. يا ابويا خلافكم ما حد يمر بيه يا ابويا. ودعها وراح الحسين الى ان اختفى عن الانظار الضعن. طبت للدار، دار واهلها شايلين ظلمه، ومرت على مهود الرضعان ومرت على مهد عبد الله. تهز بالمهد وتحكي ويا الدار تقول ولا لي يا دار مشوا عني هليلاليج ولا لي وزمان من عقبه يا ابويا. انا ولا عيني ولا لي انا للزم مهد عبد الله.
أنا للزام مهد عبد الله ولولي وبالكنيسة خلتهم علي. إلك حالة ونها وبالكنيسة خلتها يا علي. وصل الخبر لأم البنين، قالوا له أم البنين ادركي فاطمة نخشى عليها أن تموت من البكاء على الحسين. اجت أم البنين مرأة كبيرة طاعنة في السن، يقول اجت بيها ما بيها، وصلت إلى دار الحسين بأبي وأمي. دخلت إلى الدار شافت فاطمة جالسة في محراب أبيها الحسين وتبكي وأبتها وحسينا وتضرب على راسه. قالت لا مولاتي فاطمة أنت مريضة وهذه ضرب الصحة، على كيفك ويا نفسك، هوني من روعك. تقول يا ام البنين محلى الابو محلى قعدت، محلى قعدت يا محلى من يتلقى بنت يا ابويا. تقول أم البنين فاطمة صنع الصنيع والله لقد جرحت قلبي. سوت بالله يا أم البنين. تقول دخلت إلى حجرة أبي الحسين وجاب الصرة ماء الهدوم ومخليتها على صدرها والشم بيد. قل ضامتين ضامتين دومك بعدني ضامتين بويا ضامتين ضامتين دومك بعدني ضامتين بويا وردين كل ساعة طلعن وردين. تقل ريحتك من هين واسفة راحت يا ابويا ريحتك من هين. اصبر عليها ام البنين. شو تقول لها؟ تقول ابوي وصاحبي يفارق صحبتي، ابوي وصاحبي وفارق صحبتي، انا ندى وما سمع وزفة نديتي بويا حق الضيتيمة كل ايام عمري يا ابويا. تقل ردت عيني تنام الليل والساك. الابو ما ينسي خيمة على الدار. تقل ابويا ردت عيني ردت عيني تنام الليل وانساك وانساك افز مرعوبة واذكر قعدتي وياك يا ابويا.